اليوم هنتلاقوا في ماينكرافت بي او، وراني دايخ، راني قاعد ندور في بلاصتي. معنا كان السكين تاعي. لا انتم نوب. المهم اليوم ما نتلاقوا في ماينكرافت في الصح. باب لكم تقولوا ماينكرافت كي نقدر ندخلوا بالسكين تاعي بصوت تبدل شوية معلوش دروك. لا مش هنا عادي نكريو مود جديد. كنا غنسوق على تواغ. غنوريلكم واحد لابليكاسيون سوفين اكتيفيتي تبارطاجيو ليكم جو ايترنيل جوي. غنوريلكم واحد تقدروا تخشوا بيه. تقدروا ديروا ليفل ماكس، تقدروا ديروا اونسونطمون سيتيبل بزاف كيما تخلصوا 2000، وتقدروا تغوصوا بيه في السيرفر تاع الناس. ماشي الناس برو، ماشي كيما تاع سكاي وارز لايف بوت تبقى تجي دير فلاي بان ديريكت. الا غلبا لي سيرفر تاع ديبيوتو تاع بزوز لو يديروا هكا عيا على اللعب. بون دخل نوريكم ديجا تشوفوا في اليمنى كاين خريطه يتوري لي كاع لي بوب. لو كان بلاير توري لي راس تاع ستيم. لي بوب كلا قبل توريهم كما تماك على بالي كاين بيغ قدامي. هذا شوفوا برا تحيات. عاد نوريكم حاجه في هذا البيغ بلا مرة حداه. لو كان ضربه برا تحياته تهودي ورولي برا تحياته هكا تقدر على مسح الخاص بالضربه باه نكمل عليه. بيك مسكين. عادي نوريكم هذا المود، ماشي المود في الصح، هذا تاع خريطه تاع تغوص بيه مليح، ولا تقدر تدخل تاني زعما تاع صاحبك ولا تقعد تخرب عليه. لا صوالح عندكم ديجا كي يعطونا اي بي يعطوكم هاد الانترفاس، يعطوكم هنا بلاير، يعطوكم سيرفي كرياتيف. فهمتو زعما نكون كريا سيرفي نكون سيرفي. هنا كاين كيل دكتور روحي. حاجه مفهمتش كي دير كيل. غلط. نكتب لكم سي بون. عاود وليت فين كنت وعلاش كان وين كنت. بلايص مت فيهم بالك. بالك بلا كان حاجه ما فهمتهاش. بلايص مت فيهم هادو ديت بوان. بلايص مت فيهم حاجه ما فهمتهاش. عارفو ماشي وقت تدخلوا هنا كدو هيل سجلكم دابا كي لافي تكون هودت لكم بالك بالعصري. ما ندير هاد. لا ما طلعش ما بنسالش. ما بيسالش. المهم غنكملكم. كاين فلاي باين قاع الناس تعرفه وقاع الناس تبغي تستعمله. طير وتيب سيرفي. وزوزة هي نو كليب بلي تفوت ديزاكتيفو ولا لا بلي تفوت على لي بلوك بصح. هذاك هب الصراحة هاك الصزراء عندك تفوت عليها ديريكت مليح اللي تبغوا تغشوا. كاين تاني هنا تخير ليفل ياك باغي تقدر نسيت ماكس 24,791 هم غلطين. دروك عندي 24,791 ليفل. هنايا صيبو هنا اوتوماتيك سبرينت. ماكش باغا تقعد دير سبرينت عندك هاكا ندير سبرينت ديريكت مع ربي. ويتبع فين زوج بون. دروك غادي نعطيكم سبرينت لاختيار وورد. هنا تقدروا تخيروا نايت ليل داي باش تفوت روحي كرياتيف حاجه ولا تقد تفوتوا روحكم الليل النهار كيما راكم باغيين. كاين لو كان تكون صب النوم هكا ديروها نورمال تروح. لو كان ديروه مع الرعد ديرو هكا. لا هكا ماشي تاع هكا تاكل ترقوي يروح.
هنايا عيد تحتها كاين كيف انفنتوري تاكتيفي بلا ما تقعد دير في الاخر صلا الجيم رول كيف انفنتوري كنضرب ايتام اللي يضرب بالانجليزي ايتام زعما ملي كادرو كاع مهما يدير بوبوس تم دوت ان كلاي هادي يقعد نهار قاع العام بلاي داميجز بلاي داميجز باللي بلاير يقدر يضرب بلاير ويدير له دوميجز. لا هادي تاع لي زارمور بل لي زارمور ما يدوش دوميجز. الور موب كارفين هادي باه كي زعما كريبر يطرطق عليك يعطيلك الدوماج بصح ما يهرس لي بلوك. كان انابل بي في بي هادي باه يجيور يسيكوتك ما تموتش. كاين كيما هذا تاع سبو زعما هنا درت سبون تاعي سبوي بونت هذا عندك من بعد مليح هنايا نقول يديني هذيك بلاصه يديني ديريكت مليحه. كان جيم سبيد يعطوه لكم دايما في واحد بلاتو ما تقد تريقلوه كيما راكم عندك سيلزري وطا يولي شويه ونخلي ربي دخلكم تخلوه في واحد راكم باين باش دور بال هكا شو بعد يولي باقيكم شويه خطره على خطره. لو كان زعما راكم باين ديرو شويه زعما هكا تقدروا ديرو فيزو تزرو مليح هكا. راكم باغي تروحوا لبلايص بعاد تقدروا وطا عندك كمان بالخوف كي دير هكا تحسب بلي قاع يدي باش بوز انا تاعي تبوس وتولي نخليه في واحد ما يغبنيش كان تيليبورت كيما كانت البلايص مت فيهم نقدر تيليبورتي عندهم بلاصه اللي مت فيها الجوزه والتالتة دير قاعد هنا خف روح. كان افكت بوسو قبل ما كانوش يتمشوا دروك بيتمشوا كيما لو كان دير هات 128 افيدي نروح للسيرفي اضر لو بوسيون لا بوسيون هبش وات هيل طمويتو هالك علاش ما طوهاليش عندي بوز دوك نولي لكم سي بون عطاوهالي هات عندك هاد ترونكيل بيدي بدر صعب ما بتقولش قدامها بدر بيدي دك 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 دو قاعدين يطلعوا فوقها بفراي بيدي ما بيزعز ضربة الأولى بتمسات ديزاكتيفي فلاي ما بيزعز ضربة الأولى متبداش بصح دروكا يتمسل وكان ندير هاكا عندي هات عندي هات قد ندير فورس قد ندير سوا مليوري عندكم 100 مليون وطاح والله ولاو يسكرو يتلاقاو ما يديرو هذا في لي سيرفر باه تلاقى سكايباز كاع مليحه طلعت تخاف عيد فوتو بعد دروك كان زعما غيجينيراسيون ديرها هكا والله ما راك ميتها نقولك حاجه نسيو حاجه سو 200 مليوري هكا شوفوا نموتو شوفوا نموتو ولا لا ايوا متنا حسنت روحي ندير انفيزيبيليتي تعاون هكاكم انفيزيبل انا نقولكم دروك حتى واحد ما غادي يشوفكم بعد انفيزيبيليتي ما بلا طلقوا شويه لي بارتيكول لا صح دروك نقلبوا انفيزيبيليتي كاين تحتها انفنتوري نقولوا زعما هنا يعني باغي حاجه نكتب اي بي كتكتب في بي وورد كتب ديام يعطيني ايبون ديام اوبل هادو بيوس بال كتب ديامو
اللي كان عندك لي باور حتى واحد بعد يقولك لا ما تحققش 6 تاع ديامون. لو كان ندخل نجي هنا عندي épée en diamant يعطوني كاع لي زونشونت لا يبقى بروتيكسيون كونتر لو فو غنديرها في épée en diamant نورمال. نقول زعما ندي ترونسون 11 12 13 14 نخلص الحس 14 45 40 41 عندي كان تقدر هكا اوكي تقدر على فيديو دروك تجي ندي زعما نقولو ندي زومبي بيضة زومبي شفتو بصح يعاود هذا زعما يلبس ارمور تاعي ماشي تاني يقتلني لا خاصو كان يقتلني يكون حسبني مليح. عرفتك يا هذا شوف بصح عندكم ها واتشوت لي شوف عندهم 15 بوان في ها ولا عندهم 15 بوان في ولا هذا اللي كلا 15 بوان في هذا كلا 84 بوان في لخت كوت هذيك قطر كلوبا تعيش له. بون غنروحو بويلد حبس قبل ما نروحو تاع اللي عاودك في بويلد عادي نجيبو صغيرة نجيبو وحدة اون بوا مسحقوش قاع اون ديامون. نسيت نوريكم واحد الحاجة سمحولي هنايا في القراويد انفنتوري واه بون كنت باغيين نفكر حاجة صغيرة سيبو دروك غادي نكملو. وريت لكم هادي رابيد بويلد لما كنت باغي نضيعو وقتكم في بويلد نقول زعما بلوغينغ ندير انابل بويلد غادي يقولو استعمل لاس يعطوك هاد جوج بوطونات فوقا اكتيفو خف لايت تاعنا ما نضيعوش بزاف وقت. زعما غادي نقول بدا غندير بوز نوريلكم سي بون صرا بوك صغير ماشي حاجة كبيرة دروك نعاودو نحطو روحنا فلاي نقولو زعما راني باغي منا لهنا موا نقلع لي بلوك سي بون هاكا غاية هاكا تعاودكم تبويلدو بالبزاف. باغي منا لهنا منا مش مابا باغي من تحت هاد البلوك ومنا باغي منا راح تشوف نروح بوشون ايفيكت عندك وهكا تقد تخدمو بقاع الاخرين خفهم عندك دروك نديه خاص نعبي الشحال نحفر مليح نقول منا لاقيت ندوريلك سي بون تلاقيت بلاصة اللي قد يستحملها كيما عندكم هادي عادي يقلع لنا شوية لي بلوك عندكم طاك ديريكت قلع لنا لي بلوك دروك نبغو نقلعو هذا نديرو عليه هكا طاك نقلعو تبغى تعاود تقلع شوية طاك تبغى تقلع عليه الحجم طاك تبغى تقلع الحجم طاك تبغى تطيح هاد زومبي في حفرة طاك تبغى تقلي تهوده طاك. والله والله اسباب تقعد تأكد واش هيدي اللي هاد الدادو عندي فلاي خويا بداصرنيش انا راه نروح كريا خير ما قاع لي موب قعدوا يتعاقنوا كندير الو سدير عادي نشوف صوالح الاخرين بويلد الخص عندكو هنا باه نقلعو واه هادي اي بلس هادي خير
لي بلوك نيسان تخير بلوك لما تخير نيسان هكا.